يا ربي يا عالم الحال، إليك وجهت الأمال، فامنن علينا بالإقبال، وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الألباب، عبدك مجيرك على الباب، أنت وقلبك الأسباب، مستدركا بعد ممال. يا واسع الجود جودك، الخير خيرك وعندك، فوق الذي رمى عبدك، فادرك برحمتك في الحال. يا من يرى سر قلبي، حسبي طلعك حسبي، وامحو بعفوك ذنبي، واصلح قصودي والأمال. يا ربي يا ربي، إني أسألك العفو عني، ولم يثيب فيك ظني. يا مالك الملك يا وال، أشكو إليك وأبكي من شؤم ظلمي وإفكي، وسوء فعلي وتركي، وشهوة القيل والقال، وحب ظل يدامي من كل خير عجما، فيها البلايا موجما، وحشوها فات وشغال. يا ويح نفس الغاوية عن السبيل السوية، أدحت روج عالية، وقاصدها الجاه والمال. يا ربي قد غلبتني، وبالأمان سبتني، وفي الحدود كابتني، وقيدتني بالإقبال. قد استعنتك ربي على مداواة قلبي، وحل عقدتك
كربي وانظر إلى الغام ينجال يا ربي يا خير كفي أحلل علينا العوافي وليس شيء ثم خفي عليك تفصيل وجمال يا ربي عابدك ببابي يخشى علي ما عذبي ويرتجي لثوابي وغيث رحمتك حطال وأنت مولى الموالي المنفرد بالكمال وبالعلا والتعالي علوت عن ضرب الأمثال يا ربي أنت ناصري فلاقني كل خيري واجعل جنانك مصيري واختم بالإيمان الأجال وصلي في كل حال على مزل الضلال من كلمته الغزلا محمد الهادي الدال والحمد لله شكرا على نعم منه تترى نحمد سرا وجهرا وبالغدايان صال والحمد لله رب العالمين.